الحمد لله، اليوم النعمة خير وبركة. وين ابوي؟ اريد يساعدني، انا تعبت كلش. هذا عند الرطب، نروح قبل الحسوني، نروح من عند الرطب وناكل بيه كلش. حسون حسون حسون، لقيت لك احسن بوقه بالعالم. يلا، شنو؟ ابو الرطب عنده رطب هو قدي، نروح نبوقه. اويلي، امشي. امشي. هسه ابوي وين؟ راح يصير الدنيا ليل ولا هسه ابوي ما اجى وانا تعبان كلش. شلونك حبيبي؟ هلا هلا. اقول لك، هذا الرطب للبيع؟ لا لا، لا، مو للبيع، يلا روح من هنا. ما هسه تعطيني؟ طينه طينه. لا لا لا، ما انا. ما تعطينا عليه؟ لا لا، لا تطقوني، لا تطقوني، لا تطقوني، لا. الحقني، وينك بابا؟ بابا الحقني، وينك بابا؟ مشينا بسرعة. الله يساعدكم، شنو هذا؟ منين جايبين؟ هذا احنا. انتم مو من اهل الديرة، حطه حطه بالجار. مالتنا عمي. منين خذيتوا؟ منين؟ يا ابوي، اخ اخ يا ابوي، اخ. العافية يا ابوي، حزام ظهري كريم وبالتهم معروف وعايش بما اوصلنا، مو هذا اللي قلت هالوادم سالفوا عنه. يا ابوي، لو باقي وراك شو النهب لنهيبه. يلا شيلها لك. هذاك ولد عنده نبوك، احسن شيء خلنا اصح حسوني على مود نبوك هذا النبوك من عسل. هذا البيع. ليش تضحك؟ فضيع، قتلت امك. كريم وبالتهم معروف وعايش بما اوصلنا، مو هذا اللي قلت هالوادم سالفوا عنه.